أمريكا تبحث عن هذا الرجل وعن أفراد عصابته. هو بلا ملامح كما كل عصابته، ولا شيء يدل عليه. ليس أكثر من شبح على الإنترنت يظهر فجأة على رأس عصابته الافتراضية، يعطل أنظمة شركات عملاقة، يطلب فدية كبيرة ثم يختفي مجددا. لا أحد يعرف اسمه أو مكانه أو حتى جنسيته أو أي ملمح ينبئ بشكله وهويته، لكن أي معلومة عنه أو عن عصابته ستدر على صاحبها 10 ملايين دولار فورا، إضافة ل5 ملايين آخرين إن كشف معلومات عن أشخاص يعرفونه أو يخططون لشن هجمات سيبرانية بالتعاون معه. كل هذه الملايين مكافآت مجزية رصدتها الولايات المتحدة بعد أن فشلت كل أجهزة استخباراتها وأنظمة أمنها السيبراني المتطور بالوصول لأي معلومة وإن صغرت عن عصابة داركسايد السيبرانية وزعيمها، الذي تمكن في شهر مايو عام 2021 من إغلاق خط أنابيب كولونيال الأمريكي على طول 5550 ميلا، وهو شبكة أنابيب المشتقات النفطية المكررة الرئيسية في الولايات المتحدة، ما أدى إلى فقد السيطرة على عدد لا يحصى من براميل البنزين والديزل ووقود الطائرات، وبالتالي أزمة وقود وارتفاع جنوني بالأسعار وطوابير على محطات الخدمة. لكن عصابة داركسايد سمحت فيما بعد للشركة الأمريكية العملاقة باستعادة السيطرة على أنظمة شبكة أنابيب نفطها مقابل فدية وصلت إلى 5 ملايين دولار. ورغم أن واشنطن زعمت أنها استعادت بعضا من هذا المبلغ، إلا أنها اضطرت أخيرا لمحاولة رشوة كل قراصنة العالم علهم يوصلونها إلى عصابة داركسايد وزعيمها التي تعتقد أمريكا أن مقرهم روسيا من دون أن تستطيع تقديم أي دليل. فمن هم عصابة داركسايد؟ وما قصة زعيمهم الذي يلقبه البعض روبن هود الإنترنت بعد شائعات زعمت أنه يوزع بعضا من أموال الفداء على الفقراء بالعالم؟ ظهور اللص الظريف. في أغسطس عام 2020 تم الإعلان عن هجمات داركسايد لأول مرة على منتديات القرصنة باللغة الروسية التي تشكل مجتمعة منصة تتضمن برامج فدية خبيثة تقدم نفسها في شكل خدمة تقنية متطورة، لكن حقيقة عملها إصابة الشركات ببرامج خبيثة تسمح باختراقها ومن ثم طلب فدية من أصحابها. وتتبع داركسايد المشكلة من مجرمي انترنت مخضرمين طريقة الابتزاز المزدوج، بحيث تتم المطالبة بمبالغ منفصلة لكل من المفتاح الرقمي المطلوب لفتح أي ملفات وخوادم، وفدية منفصلة مقابل وعد بعدم تدمير أي بيانات مسروقة من الشركة الضحية. ولطالما أظهر زعيم عصابة داركسايد أن هدف عصابته جمع المال لكل من كيانات محددة هي الشركات الكبرى فقط، من دون الاقتراب من أي شركة صغيرة أو متوسطة، حيث يستهدفون منظمة تمتلك على الأرجح وسائل مالية تسمح لهم بدفع فدية كبيرة لهم. كما تنص قواعد سلوك عصابة داركسايد على مبدأ مهم: أن لا هجمات على مؤسسات الرعاية الصحية والتعليم والقطاع العام والمؤسسات غير الربحية، ما أثار شائعات حول عصابة داركسايد مفادها أنها تتبرع بجزء كبير من أموال الفداء لمشاريع خيرية وفقراء حول العالم، وهو الأمر الذي لم تعلنه العصابة أبدا ولم تذكره أي جهة تحقيق أمريكية. ورغم أن داركسايد استهدفت شركات أمريكية وغربية عدة على مدى عامي 2020 و2021، ومن بينها شركة كبرى لتعليب اللحوم ونظام البريد الإلكتروني لدى مايكروسوفت اكستشينج، إلا أن شهرتها طبقت الآفاق بعد أن نالت من شبكة أنابيب كولونيال لتشل نقل نصف احتياجات الساحل الشرقي للولايات المتحدة من البنزين ووقود الطائرات. أصابع نحو روسيا. رغم ما وصلت له شركة فلاش بوينت الأمريكية للاستخبارات الإلكترونية على أن الهجوم على كولونيال لم يكن يهدف إلى الإضرار بالبنية التحتية الوطنية،
وكان مرتبطا ببساطة بهدف طلب فدية، إضافة لتأكيد الرئيس الأمريكي جو بايدن شخصياً أن لا معلومات تفيد تورط روسيا، لكن مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي يميل إلى فرضية أن مقر عصابة داركسايد يقع في روسيا، ما حدا بزعيم العصابة نشر بيان مقتضب يعلن أهدافها للتقليل من مخاوف تبثها واشنطن بشأن هجمات البنية التحتية واسعة النطاق في المستقبل. وللابتعاد عن أي تسييس لعمل عصابته، أصر الزعيم المجهول على القول: نحن غير سياسيين ولا نشارك في الجغرافيا السياسية، ولسنا بحاجة إلى ربطنا بحكومة محددة والبحث عن دوافع أخرى، وهدفنا هو كسب المال وليس خلق مشاكل للمجتمع، ما قد يزيد من إحراج الولايات المتحدة جراء ضعف البنية التحتية الرقمية الأمريكية أمام القراصنة الرقميين الذين يبتزون مبالغ طائلة من الشركات الضخمة، خاصة وأن جرائم الإنترنت آخذة بالازدياد في أمريكا بعد أن أظهرت بيانات رسمية أمريكية تلقي بلاغات بالنصف الأول من عام 2021 تتعلق ب$590 مليون من المدفوعات المتعلقة ببرامج الفدية، بارتفاع يتجاوز 42% من إجمالي مدفوعات الفديات المعلنة من جانب المؤسسات المالية في عام 2020 بأكمله، فيما يرجح خبراء تجاوز الكلفة الحقيقية للفداء مليارات الدولارات. وأنت لو كان لديك معلومات حول عصابة داركسايد وزعيمها، هل ستبلغ الولايات المتحدة عنهم وتحصل على ملايين الدولارات، أم ستتخذ قراراً آخر؟